كي تقدم للرشيات والناس فهموا ما لهنا يا والله تقع. صافي ثم يتبدل. صافي يتبدل وقاعد يمشي وقاعد ينوض من تحت. هو قال لك توصل باش تعشي لك الريح نهار الحصبة هذيك طالعين. باهيه البلاصة تقع. بصح قدمنا كامل كنسمعوا طيشوا. هذاك اللي طبق لك rétroviseur بال moto صح normal عادي. تكره روحك باش تخرج ديما. قبل ما نخشوا الشلال نلقاو هكا des petits magasins، des restaurants تاع les cadeaux، كلش les magasins تاع les cadeaux. هنا اسمح لي خويا pardon خويا، السلام عليكم، تقدر تعطيني le mot كفريده منين جاي كفريده؟ كفريده ça veut dire c'est aqua frida، c'est aqua fraîche، c'est l'eau fraîche. هذا هو المعنى تاعو. هذا هو المعنى، aqua fraîche. aqua fraîche الماء بارد. منين جاية la source بعد؟ جاية من الجبل. من الجبل، كيف اسم البلاصة؟ يسموه إيسنساي. إيسنساي، merci bien خويا، ربي يعيشك، السلام عليكم. Juste ها هي la cascade، حنا juste ليها، ربي يبارك. اسمح لي اسمح لي خويا، اسمع pardon. صورها ب l'appareil تاعك. هذه هي la cascade de فريدة. رانا في كفريدة بركة، c'est l'aqua fraîche. هنايا ها مني même la fraîcheur تضرب من هنايا. ها يبارك. إيه. انا ديما في شلال كفريده هذا. فيه des restaurants منا الواد، هنا نشوفو فيه.